السلام عليكم. باش نتحدث في الفيديو هذا على التابلو دو فارياسيون، كيفاش نجاوب على السؤال دريسي لو تابلو دو فارياسيون. لكن قبلها باش نحدثكم على مشكلة تعيشها التلامذة في البريود هذه، هي مشكلة الديكالاج اورير. التلامذة تسهر الوقت متأخر في الليل والصباح تقوم مأخر، تقوم ل 11 نص نهار، ولكن ليكزامان انت باش تعديه من 8، باش تبدا تعدي ليكزامانات بتاعك 8 7 ونص لازم تكون موجود في القاعة. هذه تعمل لك مشكلة في البريود الأخرى دو ريفيزيون، ما يجيكش النوم في الليل. علاش؟ خاطر معود روحك على ريتم معين، والصباح وقت اللي تفيق يعني في حالة نفسية وعصبية مش عادية، تخليك ربما تراتي برشا حاجات باهية في الاكزامات تنجم تخدمهم على راحتك. دونك عود روحك على ريتم باهي، انك تفيق انت 7 تاع الصباح تعمل 4 سوايع ورا بعضهم. وعلاش 4 سوايع ورا بعضهم؟ لأن فما اكزامانات طول بتاعها 4 سوايع، ما تقومش متطاوله في الاربع سوايع هذوكم، تكمل السيونس الاولى من 7 حتى ل 11 ديجا نهار تمرك، اللي باش تعملوا من بعد كله ربح. نتعب. السؤال اللي باش نتناقشوا فيه اليوم هو دريسي لو تابلو دو فارياسيون. كيفاش نعمل تابلو دو فارياسيون؟ دونك عندنا زوز طرق نخدموا بها تابلو دو فارياسيون سويفون بيان سور لينونسي دو ليكزامان. الطريقه الكلاسيكيه العاديه انك انت يلزم تكون قادر باش تطلع الدومين ديفينيسيون، ومن بعد تشوف الديريفابيليتي دو سيت فونكسيون، ومن بعد تحسب الديريفي تاعها الاف بريم، من بعد تعمل السيني دو اف بريم، تدرس السيني دو اف بريم، وفي الاخر تشوف لي ليميت او بارن دو كوا دو دومين دو ديفينيسيون بيان سور. هذه الطريقة اللي متعودين عليها وفيها الأربع نقاط هذوما. بالنسبة للأربع نقاط هذوما، إذا عندك ضعف في واحدة منهم تناولها وحدها من غير ما تبقى تضيع في الوقت. أنت توا لو كان فما حاجة منهم الأربعة هذوما ماكش فاهمين بالكدا، سيب عليك من كل شيء، ركز عليها بالذات. مثلا ما تعرفش كيفاش تطلع الديريفي، ركز على لي زيكزرسيس اللي تخدم فيهم لا ديريفي. ما تعرفش تخدم لي ليميت، اخدم كان ليميت، اعمل 20 30 40 مثال على الليميت، ومن بعد ارجع للتابلو دو فارياسيون من غير ما تبقى تضيع الوقت. فما طريقه اخرى نجمو نخدموا بها تابلو دو فارياسيون، وهو وقت اللي يعطيك لا ريبريزونطاسيون جرافيك. معناها انت يعطيك، وصارت في بعض لي زيكزامانات يعطيك ريبريزونطاسيون جرافيك ويطلب منك انت باش تعمل التابلو دو فارياسيون. هاتوا نشوفوا مثال. باش نشوفوا الاكزامبل هذا اللي هو اكزرسيس 4 باك 2019 سيكسيون مات. اعطانا مثلا في الكاسيون بيتي دي on donne en annexe la représentation graphique C de la fonction f et voilà l'annexe. احنا نحبوا نطلعوا التابلو دو فارياسيون من خلال قراءة مباشرة للفونكسيون تاعنا. دونك احنا نعرفوا اللي التابلو دو فارياسيون فيه 3 كاز. الكاز الاولى اللي من فوق هي الدومين ديفينيسيون، في الوسط عندنا لا ديريفي، ومن اللوطة عندنا لا فونكسيون اف. فوالا كوم سا. دونك لهنا باش نحط الدومين دو ديفينيسيون من خلال ريبريزونطاسيون جرافيك. الدومين دو ديفينيسيون هو 0 بلس لانفيني فرمي في الزيرو. علاش؟ خاطر عندي ليماج دو زيرو اللي هي زيرو بيان سور. دونك على اليسار لا بورن كي ا غوش باش تكون زيرو، وعلى اليمين لهنا باش نحط بلس لانفيني. الفونكسيون تاعي نشوف فيها لهنا الايكرواسونت تصاعديه. دونك فوالا، وهذا دلالة على كون الاف بريم كيفاش في البارتي هذه من 0 بلس لانفيني الي بيان سور بوزيتيف. ترى نشوف البورن اللي على اليسار، اسكو سيت اون ليميت لهنا؟ بيان سور نو، على خاطر عندي انترفال فيرمي. دونك لهنا باش تكون اف دو زيرو اون دي كو سي زيرو. على اليمين اش عندنا ليميت. الليميت نتاع الفونكسيون تاعنا شنيا في البلس لانفيني؟ راك تشوف لهنا عندك اكس اللي تسمى اسيمتوت اوريزونتال. هذه لوردوني تاعها هي 1. دونك باش تكون الليميت بتاعنا في البلس لانفيني ايكالا 1. باهي اش مازال اخر توا؟ نحب نشوف لا فونكسيون بتاعي اسكالي ديريفابل لهنا في الزيرو نو. تشوف لهنا عندك اون دومي طونجونت فيرتيكال. اش معناه الكلام هذا؟ معناتها لا فونكسيون بتاعنا ني با ديريفابل ا دروات اون زيرو. دونك نحط لهناك الدوبل بار هذيك اي فوالا سي تو. باش نرجع توا للفونكسيون اللي هي راسين دو 1 موان اكسبونونسيال موان زيكس، ونحاولوا نخدموا لي زيتاب هذوما دون مانيير كلاسيك. معناتها لي 4 بوان هذوما اللي كنا نتحدثوا عليهم الاربعه: دومين ديفينيسيون، ديريفابيليتي، ومن بعد الاف بريم، سيني دو اف بريم، اي لي ليميت او بورن. نبدا صعب الدومين ديفينيسيون. لهنا اش عندنا راسين كاري دون فونكسيون. دونك اللي تحت راسين كاري يلزم يكون بوزيتيف ومش ستريكتومون بيان سور. دونك اون فا ميتر سا، هذه يلزمها تكون بوزيتيف هكا او ايغال. اش معنى الكلام هذا؟ معناها 1 يلزم يكون اكبر من اكسبونونسيال موان زيكس. باش نتحصل على الاكس دونك جو في ابليكي لو لوغ، نثبت الساعه لي دو ريال اسكيل سون بوزيتيف او نون، 1 بوزيتيف و اكسبونونسيال توجور بوزيتيف. دونك نجم نابليكي اللوغ، تولي لوغ دو 1 على اليسار
وعلى اليمين باش تكون لوغ دو اكسبونونسيال دو موان اكس، تتنحى لوغ الاكسبونونسيال تبقى موان اكس. علاش؟ خاطر نعرف لي فونكسيون لوغ ايت اون فونكسيون كرواسونت. نتعدى توا لوغ دو 1 هي شنيا؟ هي 0. دونك 0 اكبر من موان اكس، موان اكس انفيريور ا 0، cela veut dire que x supérieur ou égal à 0. et voilà le domaine de définition. هاكا النقطة الأولى صاي طلعناها لهنا فيرمي بيان سور في الزيرو. نتعدى توا للنقطة الثانية اللي هي الديريفابيليتي. أول حاجة ندرسوا الديريفابيليتي من بعد نحسبوا الاف بريم. فما شكون يتعدى طول اون اف بريم ايكال لا شوف الساعة انت ديريفابل ولا. من خصائص الفونكسيون اللي فيهم الراسين كاري كون الوين اللي تحت الراسين كاري سانول هي مش ديريفابل. راح خلينا نشوفوا ندرسوا الحكاية هذه. لا فونكسيون qui à tout x lui fait associer 1 moins exponentielle moins x est dérivable sur R هذه اللي تحت راسين كارية est strictement positive sur 0 plus l'infini. حاجتنا بها يلزم تكون différent de 0 positive باش نجم نعمل لها راسين كاري. دونك خدمتنا وين باش تكون لهنا في الزيرو بلس لانفيني. هذا معناها اللي فونكسيون نتاعي انا هذه باش تكون ديريفابل في الزيرو بلس لانفيني اوفير. دونك سولا فو دير كو اف ديريفابل سور زيرو بلس لانفيني اوفير. شعملنا توا مالا في الزيرو هذيك حاجه ندرسها وحدها نورمالمون. دونك خلينا احنا في اللوفير توا ونتعدى كيفاش باش نعمل الكالكول دو اف بريم. نرجع بكم للقاعده اللي فيها راسين كاري دون فونكسيون، هذه راسين دو يو دو اكس ولا دو اف دو اكس. التيوريم لهناك سي فوز افي اون فونكسيون يو كي اي بوزيتيف سور ان دومين راسين دو يو دو اكس شنو هي الديريفي بتاعها باش تكون يو بريم اللي تحت راسين هذا نعملوا له الديريفي نحطوه في البسط، وتحت في المقام نحط دو فوا الفونكسيون هي بيدها دو فوا راسين دو يو دو اكس. هات راح نطبقوها على الفونكسيون بتاعنا في النوميراتور في البسط يعني باش نحط الديريفي بتاع اللي تحت راسين كاري هذه. دونك هاتو نكتبوها الساعة بكل بساطة هكا باستعمال البريم، وفي المقام نحط دو فوا ونفس الفونكسيون. باهي انا عندي لهنا الديريفي دو 1 سي كوا؟ سي زيرو. ديريفي دو اكسبونونسيال موان اكس من اسهل ما فهم تعمل الديريفي تاع اللي في وسط الاكسبونونسيال واللي هي ديريفي دو موان اكس سي كوا؟ سي موان 1، وتخلي الاكسبونونسيال كيف ما هي. كي تهبط الموان 1 مع الموان 1 الموجوده لهنا باش تولي 1. دونك باش تبقى في البسط اكسبونونسيال موان اكس. في المقام بالطبيعه العدد هو نفسه. الفالور هذه هي الديريفي. دونك باش تبقى توا نشوفوا السيني تحت لهنا هذه متطلب منا حتى فرع معناتها يعني ما فماش وين ال سان نول. دونك يعني باش تاخذ سيني واحد يا اما بوزيتيف ولا نيجاتيف. المقام بيان سور بوزيتيف خاطر عندي راسين كاري وعندي ان دو لهنا هكا كي ريال بوزيتيف. في البسط ليكسبونونسيال سي اون فونكسيون كي بوزيتيف دونك هذه باش تكون بوزيتيف. اي فوالا النقطه الثالثه كانت سهله برشا. اش مازال توا؟ مازلت انا النقطه الرابعه هي لي ليميت او بورن. نشوف انا الساعه الدومين دو ديفينيسيون تاعي باش نعرف شنو هما لي بورن. بالنسبه للزيرو لهنا نحسبوا له مباشره ليماج نتاعو. دونك عندنا ليماج دو زيرو سي كوا؟ سي زيرو. نعوض الاكس بالزيرو باش تعطيني اكسبونونسيال زيرو اللي هي 1 موان 1 دونك سي زيرو راسين دو زيرو سي زيرو. فوالا نجي توا دونك عندي ليميت واحده لهنا اللي هي في البلوس لانفيني. اون فا لا كالكولي. دونك سي لهنا جو رومبلاس اكس بالبلوس لانفيني باش تولي عندي في الاكسبونونسيال موان لانفيني، وحنا نعرفوا لي الاكسبونونسيال في الموان لانفيني تعطي زيرو. اش يتبقى 1 موان زيرو دونك سي 1 وراسين دو 1 سي 1 دونك الليميت هي 1. وهذه بيان سور باش تعطيني لاسيمبتوت اوريزونتال اللي هي ديكواسيون y ايكال 1. دونك هكا النقطة الرابعة سي كملناها. كملنا النقاط الكل توا. شنو نجم نعمل؟ بيان سور جو بو دريسي لو طابلو دو فارياسيون. باهي لهنا فما حاجه هكا اكدنا عليها اللي راهي الفونكسيون تاعي ني با ديريفابل في الزيرو. هكا علاش هنا حطيناها اوفيرت. دونك سي تو بالنسبه للفيديو تاع اليوم. جوست حابين نشوفوا كيفاش يتعمل الطابلو دو فارياسيون، وان شاء الله في الفيديو الجاي باش نركزوا شويه على الكالكول دو ديريفي. ربي معكم.